سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ملء الميزان ومنتهى
ومبلغ الرضا وزنة العرش سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش والحمد لله
ولا إله إلا الله والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش